ازيكم؟ ان شاء الله تكونوا جميعا بخير. من ضمن الاسئله اللي بتجيلي في موضوع بعد جراحه القلب هو السعال او الكحه المتكرره. آه، ده حاجه طبيعيه انها تحصل. بيبقى جزء كبير منها ان انت كنت قاعد خامل في المستشفى مش بتتحرك كويس. جزء منها ان انت مش بتشرب سوائل كويس، فبيبتدي الحاجه في اسمها الاهداب بتبقى موجوده مبطنه الجهاز التنفسي بتاعنا من اول القصبه الهوائيه لحد الشعب الهوائيه في الرئتين. دي اهداب بتزق البلغم وبتزق الاتربه وبتطردها لبره. فبما ان انت كنت قاعد خامل فتره طويله فالافرازات دي بتتراكم، الاهداب الحركه بتاعتها بتبقى لسه ضعيفه، بعدين تبتدي تتحرك عشان تطرد الكلام ده كله. عايز تخلص من الموضوع ده؟ النصيحة بتاعتي ليك المشي ثم المشي ثم المشي. هتتمشى كتير، هتساعد حركة الأهداب دي إنها تطرد كمية البلغم والإفرازات اللي كانت متراكمة في فترة ما بعد العملية على طول. هتشرب سوائل كتيرة هتخلي الإفرازات دي أكثر سلاسة للخروج، طرية أكتر مش ناشفة، فيسهل ذلك على الأهداب بتاعتنا إنها تطردها بصورة طبيعية. بناخد برضو بالليل قبل ما تنام بناخد حاجة دواء مهدئ للسعال، وأثناء اليوم بناخد دواء طارد للبلغم. في أحيانا بعض المرضى بيبتدي إن هو يكح كتير لدرجة إن هو بيحس بوجع هنا، فالنصيحة بتاعتي ليه إن هو خلي جنبك دايما مخدة أو خدادية دايما جاهزة، وأول ما تحس إن أنت الكحة جاية لك امسك المخدة واحضنها كويس بحيث ان هي القوة بتاعت الكحة تيجي في المخدة نفسها، يبقى العظمة هنا ما خدتش الوجع بتاع الكحة نفسه. لما تعمل كده جامد هتلاقي دي وجعتك، بس لما تعصرها او تحضن المخدة القوة بتاعت الكحة هتيجي في المخدة نفسها. اخر حاجة في موضوع الكحة ده لازم برضو تراجع الطبيب بتاعك ان في بعض الادويه اللي انت ممكن تاخدها، زي مثلا في نوع من انواع الفوار او نوع من ادويه الضغط بيسبب نوع من الكحه الجافه او كحه مصحوبه ببلغم. فلو الحاجه الادويه تمام وكل حاجه، هي التمشيه وشرب السوائل الدافيه كتير هيحسن الموضوع ده وهيروح ان شاء الله على طول في اول اسبوع او 2 بعد التعافي من جراحه القلب. ودمتم طيبين وبصحة جيدة بإذن واحد أحد. مع السلامة.